خاوتنا، السلام عليكم. اهلا، مرحبا. واش راكم خوتي؟ ça va العزيز؟ لاباس bien والله، ربي bien. يهنيك يا اخي. شكون اللي يبيع هنا؟ تيبيع دجاج. الدجاج يا اخي تبيع ولا لا؟ انت هو انت تاعك من شيء ربي، هادو يخدموا، تخدموا معاه. هذو يخدموا في الحانوت اللي ماليات تسمى. ربي يحفظك. دجاج خضار. ربي يحفظك، التبسيمه تاعك قتلتني، هذا تبان انسان طيب ما شاء الله. الله يحفظك. والله ماني بلعط فيك. على بالي العزيز. خويا العزيز، معليش نقصدك في حاجه؟ اذا معليش خويا، انت مول شي هذيك تما تبيع les cuisses هنا؟ انا نبيع، ماشي مول شي، مول الحانوت، بصح انا هو اللي ربي نحب يحفظك يا اذا حايب تربح شوية حسن. نحكي لك حاجة اللي عمري ما ظنيت نحك نحكيها. نحكي لك الخويا يا اخي، انا راني nouveau marié وعندي المرة تاعي تتوحم déjà، هاد النوع مش نهضر نقولها على الدجاج يا اخي، وراني هنا ديري العزيز زق على العين والراس. والله غير صحيح. أحسن. والله راني grave حشمان، jamais تخايلت روحي نطلب الناس يا أخي. ربي يحفظك، يعني لو كان حاجة صغيره. لا لا، نعطي لك deux cuisses محمرين bien. والله غير بارك الله فيك، بارك الله فيك، صح. والله شكرا. غير العين قصني الله والراس. قصني، ما حاولت ما تحب فكر. تجي يوميا ماكش تفكرني. والله غير بارك الله فيك. هذه اللي نقولها صح. قصني بزاف والله، لا لا. والله قصني والله. قصني والله يا العزيز. ربي. انا رانا كاع زواوله، كاين اللي مشتاق ياكل دجاج يا اخو. ربي يحفظك يا أخي. العين والراس، تحب كل يوم. والله غير ما تخايلش كي نهار نهضر هضره عندي كيما هذه. عندي الدنيا حانوت واعرة عندي يا. حانوت ملي تاع دجاج خضر. نعم. تحب تجي تدي دجاجه خضراء، غدوه روح زيد تعطي لك دجاجه يا خضراء. خويا، انت ديما ولد نعطي لك الحراش دجاجة. يا اخو هنايا. وانا صوري، انا متربي لنا صور. انت من الصور الغزلان. يا خويا ما شاء الله. الله يبارك تحياتنا فيك. للناس الصواره كما الله قلت. يحفظك. وانتم الصواره تاع الحراش. هاي والله. ويا خويا انا autant que Algérois والله نحب كاع ولاد بلادي يا أخي. باينة الناس كاع كيف كيف. ربي يحفظك خويا، وكي وجدوا عيط لي، راني هنا نجبد روحي دير هنا. واحد 5 دقائق ولا ربي يحفظك، صح خويا. كاش ما يخص à part ça. والله هذا ما كان خويا، وسامحني بزاف. خويا يا ودي الثمن قول. صح العزيز الغالي، صح خويا، صح، ربي يحفظك، صح. واللي بالك. راني هنا خويا، راني هنا، كي تفري عيط لي، ربي يحفظك خويا، صح. اخوي ان شاء الله يكتبوا من القلب. والله ربي يحفظك خويا، والدعوة ان شاء الله، سعد. الدعوة بيبي. ادعي لي الشيخ بالرحمه. ربي يحفظك يا رب. وش نقول لك العزيز؟ مرحبا بك في اي وقت خويا. ربي يحفظك، هادو صحابي وما معليش، مرحبا بكم. هادو ما l'équipe ديالك انت؟ ايه. وانا هادو l'équipe ديالي. هذا خويا انا. الله يبارك، خاو انتم ما شاء الله العزيز، الله يبارك. وهذا عنده لهجه شغل من الشرق شويه، لا لا، الله يبارك من جهة العزيز. عين بيضاء، تحياتنا للناس الشرق en général خويا. ربي يحفظك العزيز، واسمك خويا؟ واسمك؟ محمد. كيما انا محمد. ارواح خويا، على العين والراس ها. كاين نقول لك حاجه. خويا وين بغيت ارواح. ربي يحفظك. الدنيا هذه هي بروحها، ما كان والو. بارك الله فيك خويا العزيز، الله صح العزيز، شو هديه، بارك الله فيك. رمزي يا جست خويا. معايا تجربه اجتماعية خويا العزيز. ابوك شحال يقول؟ يا ودي. يقول أنا نكمل ما لك. بلا تجربه بلا والو خويا، انا هنا أنا. ربي يحفظك يا اخو، انا مع الفريق تاعي من ذاك هذا نتيستيو، نبينوا بلي مازال كاين الرحمة ومازال كاين ولاد فاميليا ومازال كاين الناس يحسوا بالناس، الحمد لله. مرحبا. وحنا ما كاين حتى حاجة تفرقنا، كاين الولايات بس حاجة ما تفرقنا، حنا كاع نمثلوا الجزائر. كاع كيف كيف. وانت يا اخو قتلتني بالقدر يا اخو، قاسني الله بزاف يحفظك جات تاعك. العزيز. اختو هذا اخو هذا روح يتصدق للناس اللي صح محتاجين. إن شاء الله خويا. نخلصوك فيها باش ما والو نكسروش والله ما خونا نخلص فيها. ونقسموا الحسنات. نويت صداقه انا يا خويا. ما لا شوف والله ما أنا ناوي نصدقهم خويا. الصداقة. ربي يحفظك. كاين الدجاج الداخل محمر سخون، بصحتك.